دونك السلام عليكم، معكم رشيد من قناة إيكوزا. اليوم إن شاء الله غادي نكملو على الدرس تاع ستاتيستيك. دونك غادي نشوفو آخر شابيتر ريغريسيون إي كوريلاسيون، وغادي نشوفو طابلو دو كونتانجونس. دونك في هاد الشابيتر هذا غادي نخدمو على دو فاريابل. دونك ملي كنخدم على دو فاريابل، دونك كنشوف لا غولاسيون بين دوك جوج ديال لي فاريابل. دونك كنشوف لا كوريلاسيون ديالهم. دونك بالنسبة فاش كندوي على لا ريغريسيون كندويو على واحد ليكسبرسيون ماتيماتيك اللي كتورينا لا ليزون او لا الغولاسيون بين هادوك جوج ديال لي فاريابل. اما بالنسبه لا كوريلاسيون هي كتورينا الترابط اولا كتورينا لانتونسيتي ديال هاد الليزون، كتورينا الترابط بيناتهم واش فورت ولا فيبل. سي كلير. دونك باش اننا نخدمو هاد طابلو دو كونتانجونس، دونك خصنا نمرو من بزاف تاع لي زيتاب. دونك بروميي زيتاب خصنا نحسبو لا موين اريثميتيك. دونك خصنا نحسبو لا موين اريثميتيك دو اكس اي ايغريك. دونك بالنسبه اللي ما شافش الفيديو تاع لا موين اريثميتيك لي فاريونس لي طابلو دو كونتانجونس يشوفهم، راه كاينين في بلايست. دونك بالنسبه لا موين اريثميتيك كنبداو به. دونك كاينين في دي زوفراج اخرين كيسميو لا موين مارجينال دو اكس الى موين مارجينال دو ايغريك. ابري كنحسبو لي فاريونس. دونك كنحسبو لي فاريونس دو اكس و فاريونس ديال ايغريك. ابري كنحسبو الكوفاريونس. دونك الكوفاريونس هو اللي جديد عليكم، هو اللي غنحط الغولاسيون ديالو، الفورميل ديالو. دونك الكوفاريونس كيساوي لا سوم ديال ان اي اكس اي ايغريك اي، لا سوم ديال ان اي اكس اي ايغريك اي ديفيزي بار ان، افيك ان هي ليفيكتيف توتال، ناقص لا موين مارجينال دو اكس او لا موين اريثميتيك دو اكس فوا لا موين اريثميتيك دو ايغريك دو لو فاريابل ايغريك. سي كلير. دونك ابري غادي نخرجو ليكواسيون دي دروا. دونك ليكواسيون دي دروا الا بينا نحسبو، دونك هذه هي لا ريغريسيون. دونك دي ايغريك اون فونكسيون دي اكس، يعني ايغريك بدلاله اكس ابور ايكواسيون دو ايغريك كتساوي ا اكس بلس بي، افيك هاد اكس هذا ثابت ما كنديرو له والو، هاد ا و بي هما اعداد. سي كلير. ابري دي اكس اون فونكسيون دي ايغريك ابور ايكواسيون دو اكس كتساوي ا بريم ايغريك، افيك هاد ايغريك هذا كيبقى كيما هو، بلس بي بريم. دونك هاد ا بريم و بي بريم هما اعداد. ابري كنحسبو لي كوفيسيون ديريكتور. دونك لي كوفيسيون ديريكتور اللي هما هادو نورمالمون. دونك قلنا هاد اكس و ايغريك هما ثابتين، دونك ا و بي و ا بريم و بي بريم هما اللي خصنا نحسبو. دونك بالنسبه ل ا كنديرو لو كوفاريونس اكس ايغريك اللي كنكونو ديجا حاسبينو، كنقسموه على لا فاريونس دو اكس. سي كلير. دونك الكوفاريونس دو اكس ايغريك كنقسمو على لا فاريونس دو اكس. ابري كنحسبو ا بريم. دونك بالنسبه ل ا بريم كنديرو كوفاريونس دو اكس ايغريك كنقسمو على الفاريونس ديال ايغريك. ابري ليطاب السادسه كنديرو لي زوردوني ا لوريجين، كنحسبو لي زوردوني ا لوريجين. دونك بالنسبه لبي كنديرو ايغريك او لا موين اريثميتيك دو ايغريك ناقص ا اللي كنكونو ديجا حاسبينها هي هادي فوا موين اريثميتيك دو اكس باينه. ابري كنحسبو بي بريم. دونك بي بريم هي هادي. دونك بالنسبه لبي بريم كنديرو موين مارجينال او لا موين اريثميتيك دو اكس ناقص ا بريم اللي هي هادي كنكونو ديجا حاسبينها فوا ايغريك او لا موين مارجينال دو ايغريك او لا موين اريثميتيك دو ايغريك باينه. دونك في شي تمارين كيقول لكم انكم تحسبوا لا كوريلاسيون لينيير. دونك بالنسبه لا كوريلاسيون لينيير كنديروا الكوفاريونس دو اكس ايغريك، كوفاريونس دو اكس ايغريك كنكونوا ديجا حاسبينها، ديفيزي بار الراسين ديال لا فاريونس دو اكس فوا لا فاريونس دو ايغريك، لا فاريونس دو اكس فوا لا فاريونس دو ايغريك باينه. دونك الا خرج لكم هذا لو رابور هذا بروش دو زيرو يعني قريب من زيرو، كنقولوا فيبل كوريلاسيون اونتر اكس ايغريك، حيت هاد ار ديما كيكون محصور بين 0 و 1، كيكون محصور بين 1 و 0. دونك الا خرج لكم داك هاد الغابور هذا ولا هاد القسمه هادي قريبه من 0 كنقولوا فيبل كوريلاسيون اونتر اكس ايغريك. الا خرج لكم هاد الغابور هذا قريب من 1 كنقولوا فورت كوريلاسيون او لا فورت كوريلاسيون اونتر اكس ايغريك. دونك نشوفوا اكزرسيس باش نفهموا كيفاش كيتقرا هاد الطابلو دو كونتانجونس. دونك سيبوزون اون 150 salariés et on va étudier leur salaire et leur nombre d'enfants. Donc, on a 150 salariés ou là 150 أجير
وبغينا ندرسو السالير اللي كياخدو والنومبر دونفون اللي كاين عند كل سالير دونك كل سالاري. دونك اللي ما شافش الطابلو دو كونتانجونس يشوفوه راه كاين في البلايست. دونك الطابلو دو كونتانجونس كيتعطى بحال الفورم هادي. دونك هنايا كيكونوا لي زيكس اي، هنا كيكون لي زيكريك اي باينه. دونك هنايا كيكونوا لي زين اي اولا لي زيفيكتيف. دونك 22 اش كتعني 22؟ دونك 22 سالاريي كياخد دو، هنا قلنا سالير اون ميل يعني 2000 يعني 2000. دونك 22 سالاريي كياخد 2000 درهم وعنده ان اونفون باينه. دونك 15 سالاريي كياخد 3000 درهم وعنده ان اونفون. راه 3 راه اكسبريمي اون ميل، راه بريزونتي اون ميل سي كلير. دونك 9 سالاريي كياخد 4000 درهم وعنده ان اونفون اكسيتيرا. 7 سالاريي عنده 2000 درهم وعنده 2 اونفون سي كلير اكسيتيرا حتى تفهموا نفس الطريقه. دونك التوتال كيفاش كنحسبوا التوتال هذا؟ كنديرو 22 بلس 7 بلس 0 تعطينا 29، 15 بلس 38 بلس 7 تعطينا 60، 9 بلس 22 بلس 30 تعطينا 61 سي كلير. ابخي هاد المجموع هذا 61 بلس 60 بلس 29 يعطينا 150. ابخي غادي نحسبوا المجموع ديال هنايا. دونك 22 بلس 15 بلس 9 هي 46، 7 بلس 130 بلس 22 هي 67، 0 بلس 7 بلس 30 هي 37. ابخي المجموع ديالهم 3 يعطينا 150 سي كلير. دونك كيفاش غادي نخرجوا يعني كيفاش غادي نطبقوا هاد لي زيتاب هادو؟ دونك اول ايطاب كنديرو دونك راه هنا هاد الجدول هذا راه هو نيت هذا. دونك غير زدت شي حوايج باش ما نتلفكمش. دونك هادو اللي زدت هنايا، دونك هادو اللي كاينين في هذا المربع هذا هما اللي زدت. كيفاش درت لهم؟ دونك غادي نزيدو واحد الخانه هنايا كتسمى لا سوم ديال ان اي اكس اي ايغريك اي باينه. لا سوم ديال ان اي ايغريك ان اي اكس اي ايغريك اي. دونك كتجيو نتوما للجدول ديالكم كديروا واحد المربع صغير تحت في وسط داك المربع نيت. دونك كيفاش لقينا هاد 44؟ دونك غادي نديرو 22 مضروبه في 1 مضروبه في 2 غتعطينا 44 باينه. غنديرو 15 مضروبه في 1 مضروبه في 3 غتعطينا 45. 9 مضروبه في 1 مضروبه في 4 غتعطينا 36 سي كلير. وكنكتبوها في تحت وسط المربع سي كلير. ابخي كيفاش خرجنا 28؟ غنديرو 7 مضروبه في 2 هي 14 مضروبه في 2 هي 28 ونحطوها. ابخي غنديرو كيفاش خرجنا هاد 228؟ غنديرو 38 مضروبه في 2 مضروبه في 3 هي 228. ابخي 22 كيفاش خرجنا 176 كيفاش خرجناها؟ غنديرو 22 مضروبه في 2 مضروبه في 4 غتعطينا 176 اكسيتيرا حتى نساليو. دونك كيفاش خرجنا 0 0 فوا 3 فوا 2 هي 0. دونك 63 هي 7 فوا 3 فوا 3 هي 63. 360 هي 30 فوا 3 فوا 4 هي 360. دونك سي كلير. دونك نفس الجدول غير هنايا غادي تزيدوا واحد المربع صغير باش نحسبوا ان اي اكس اي ايغريك اي باينه. دونك فين جبت هاد 125؟ غنديرو 44 بلس 45 بلس 36 هي 125. 28 بلس 228 بلس 176 هي 432. 0 بلس 63 بلس 360 هي 423. المجموع ديال هاد الثلاثه هادو هو 980 سي كلير. دونك في الفيديو الجاي غادي نوريكم كيفاش كنحسبوا لي كالكول. Donc n'oubliez pas de faire un j'aime et de partager avec vos amis.